مرحبا، وياكم عبد الرحمن محمد من محافظة الأنبار مدينة الفلوجة. بداية الرحلة كانت بانضمامي للجامعة الأمريكية في سنة 2015 لدراسة هندسة الطاقة. تخرج إن شاء الله حيكون بشهر 11 2019. عن طريق أحد أساتذتي بالجامعة حصلت على دعوة لدراسة بحثية في جامعة بادربورن في ألمانيا في قسم الثرموديناميك والطاقة. حديثي عن مدينة السليمانية أنه هي مدينة من أروع المدن اللي أنا شفتها. الناس اللي بيها على مستوى عالي من الثقافة والوعي. كفاية أنه هم خلال عدة سنوات احتضنوني واحتضنوا عائلتي في سنة 2014. ما شفت منهم إلا كل شيء حلو. أنا فخور أنه عندي عدة عوائل كردية لحد هسه يعتبروني مثل ابنهم. داخل الحرم الجامعي في الجامعة الأمريكية تقدر تشوف طلاب من كل الطوائف والعرقيات. أنا بالنسبة لي بما أنه طولي 198 سنتيم قررت أنه أنضم لفريق كرة السلة، إضافة إلى فعاليات أخرى من ضمنها رحلات أسبوعية، تسلق الجبال والذهاب للأماكن الطبيعية الجميلة في المدينة. العيش في الأقسام الداخلية يضمن للطالب مستوى عالي من الرفاهية والراحة، أنه يقدم كل اللي عنده. النظام التعليمي داخل الجامعة المتبع هو نظام الليبرال آرت، اللي يخلي الطالب يفكر بالطريقة اللي يشوفه هو صحيحة، ومثل ما نقول يفكر خارج الصندوق. هذا الشيء أعتقد أنه فادني خلال دراستي في ألمانيا، وخلاني أثبت نفسي قدام الفريق اللي كنت أشتغل وياه. المفاجأة الحلوة كانت أنه عن طريق أحد البروفيسورية اللي اشتغلت وياهم دز لي رسالة دعوة لحضور بروجكت جديد أنه أشتغل وياه، بس هالمرة في الجامعة التقنية في برلين. هذه الجامعة النظام الهندسي بها التقييم العالمي إلى 38 على العالم، والثالث على مستوى ألمانيا. صراحة فرصة كبيرة ما أعتقد كنت أحصلها لولا دراستي في الجامعة الأمريكية ولولا كل الظروف والعوامل اللي ذكرتها، مدينة السليمانية وأهلها والجامعة الأمريكية وكادرها. فأني جدا متفائل للمستقبل، وإن شاء الله نقدر نسوي شيء اللي أقدر أخدم به هذا البلد. أنا اختارت الدراسة في الجامعة الأمريكية. أنت شنو اختيارك؟